الله يفرج. هاد الناس مشاو كراو ساكن هادو. امين ولدي، كانوا ساكنين ساكنة نضال نعسي فوق 6 درهم وتهزوا بيه. مصيبة هادي. ساكنة بنادم ما خدام حق. يلا واش غادي دير؟ دابا كاع حوايجهم مشاو ليهم هادو، كاع حوايجهم مشاو ليهم هادو. قاع الارواح راه كلشي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. آه. الله يعوض. ارواح. الله يعوض. راه كلشي يخلق. الحمد لله، مشاهدي البحرية كما كتشوفوا نحن تعتقنا وتفيدنا. هادشي اللي كاين. راه جاب الله، شوف الحاجة، جاب الله شوية طالعين هاد الديور هادو. كان ما كاينش الحياة. يعني الاخر. راه جاب الله كون ما كانش هاد العلو راه مشكلة. كنا نديروا الرويد. نديروا الرويد ويعمروا. نديروا الرويد، آه. باش الميلة ضرب البحر. يرجع. الحيط ما يصيرش فيه الرملة. Oui. يصيب البنو على البنو عامر بالسيمه. يعني تيعاون شوية. هادي راه بحال الحب. كان البحر كيوصل عندكم هنا. ولا راه كنا كان يضربها. 6 و7. ما شاء الله. ما كاينش حتى لداخل، كان يطيح في الشارع. ما شاء الله. مشاهدين المحرك كما كتشوفوا واحد الحالة، حاله هنا بمنطقة عين السبع بالقرب من البحر ديال عين السبع. هاد الناس هادو ديال كاريان عبد الله بن الحاج اللي عايشين، شوف حنا دابا الا بغينا ندوزو راه كندوزو فوق واحد الخيج ديال الرمل. هاد الناس مساكن راه دخل عليهم الماء وخسر لهم حوايجهم واضطروا انهم يمشيو يكريو، لان ما نشاهده هنا راه شيء خطير وخطير وخطير. شوفوا الحالة، مياه البحر اللي تخلطت مع مياه الصرف الصحي، ولاو هاد الناس عايشين رغم قساوة الحياة في هاد الكاريانات، ولكن دابا هما ولاو عايشين في واحد الروائح كريهة، عايشين يعني راه مشكلة ومصيبه هادي، راه خاص الحل. شوف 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 على المياه كي دايرة. واش غنقول لك، الله معنا. ما شاء الله. حنا خوت حوت. ما شاء الله. خرج من الميت. حتى حنا اللي بعدنا من البحر غنعيش. شحال من عام وانت عايشه؟ وانا بعدا السكنة ديالي من 93. من 93 فيها. ورا الناس راه كبر مني مزيودين ومولودين هنا من جد من جد. في هذا الدوار هذا. الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله، دوار ماشي اللوف ومالي حنان ويد سيد، وكيف ما كان الحال الغير تيكون ولا كان شي فكوك وشي. الحاجة بغيت نسولك سؤال، ملي وقعت هذا الواقع واش جا شي واحد سول في المسؤولين؟ سول وليدي واخا يجيو انا ما نعرف المسؤول. لا زعما ما جاوش بغا يحيدوا هذا الماء ولا شي حاجة؟ تيجي. ما جاوش الكاميوات اللي داروا حيدوا. واخا جاو ما صوروا والو، خاص القادوس يتسرب. يعني قادوس مسدود. القادوس مسدود، راه جابوا الكوامي. راهم جابوا الماء، راه سكوا. راهم خواو ولكن ما يصوروش، حيت ما حد هو يخوي الناس كتخوي. يعني شو على خاطر، شو على خاطر المشاهدين الكرام، القادوس خاصو. شو على خاطر، شو على خاطر. نهار اللي خوا هاد الرمل اللي كتشوف دابا انا هضري. شو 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 على خاطر مشاهدين، الناس دريه صغيرة منين دايزه تزلق، والله يسر والله لا يحفظ غتولي طيحه، يعني راه صعيب الامور والله حتى صعيبة صعيبة. يعني راه حنا في 2026 مقبل على كاس العالم 2030، ومدينة الدار البيضاء تكون من المدن الذكية ومشاريع، ولكن كنجيو حتى لبعض المناطق وكنلقاو راسنا عايشين في هذه الوضعية هذه، وناس يعانون على شكل هاد الناس هادو اللي كانوا كيعيشوا من البحر وداروا لهم هذاك السور ديال البحر، ورغم ذلك كيقول لك الحمد لله، ولكن باش يعيشوا وسط هاد البرك المائية اللي مخلطه فيها المياه بالمياه العديمه، مياه الصرف الصحي، والدراري كما كنشوف، ولا البط كيلعب، انا ندير هو البط والله حتى ولا البط كيعوم هنايا. شو دري صغير فين كيلعب، شوف يزلق ولا شي حاجة، شو البط، شوف مشكلة هادي، مشكلة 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 والله حتى مشكلة هادي. يعني تاسفنا ملي جينا وبان لينا هاد الوضع هذا، يعني راه للاسف ان باقيين كنعيشوا في هاد الوضعية بحال هكا. شوف شوف ولا البط استغل الضي ولا البط كيعوم فيه، شو الناس عاوتاني من غيدوزو. شوف اكيد خاص حل، اكيد خاص القوات حاشاكم القوات يتسرحوا، اكيد خاص بزاف د الامور باش هاد الناس هما يعيشوا عيش كريم كما كنقولوا، يعيشوا فيها هنا ويعيشوا عيش كريم. ما يمكنش هاد الناس يبقوا عايشين مساكن في هاد الروائح الكريهة وفي هاد المطبات، يعني ما فهمتش والله ما كيتفهم هادشي. الله يصوب وصافي، الله يصوب. ها هما تما دايرين العود والرمله باش يمكن لهم يدوزوا البراكه ديالهم. ها. الله يصوب، الله يصوب، الله يصوب لهاد الناس هاد.